مشاهدينا الكرام، من قلب محكمة الاستئناف أكيد أنكم كل الجمعة كتنتظروا بفارغ الصبر مجريات هذا الملف اللي استأثر باهتمام الرأي العام المغربي والعالمي، بما أن فيه أسماء اللي هي معروفة في عالم السياسة والرياضة. أكيد أن المغاربة كاملين لا داخل أرض الوطن ولا خارج أرض الوطن باغين يعرفوا أش وقع في ملف ما عرف ببابلو إسكوبار الصحراء. اليوم تم الاستماع لسي سعيد الناصري رئيس الوداد السابق، فجر قنبلة من العيار الثقيل، قال جملة ومن بعدها رفعت الجلسة. أكيد أننا كلنا متشوقين للجلسة المقبلة اللي غادي تخرجنا من الخيال إلى الواقع. معنا الأستاذ أشرف جدوي محامي بهيئة الدار البيضاء، وهو أيضا غيخرجنا ويخرج العديد من المواطنين من الخيال إلى الواقع باش نعرفوا الحقيقة وما بغينا إلى الحقيقة. أستاذ أشرف، هو بالنسبة اللي غيخرجنا من الخيال إلى الواقع هذه الكلمة ديال سي سعيد الناصري، وكلنا شوق وننتظر ما الذي سيصرح به، خاصة أننا حتى الدفاع ديالو في إطار استراتيجية الدفاع ما قال لنا حتى شي حاجة شنو غادي يصرح، اللي كيأكد أنه عنده معطيات، عنده حقائق، عنده وقائع، عنده وثائق اللي غادي تخلي ماشي غيساعد المحكمة توصل الحقيقة، بل غيوصلها إلى عين الحقيقة. وكما عبر عن ذلك بلسانه سيخرج المحكمة من الخيال إلى الواقع. هو اللي شفتوا اليوم في الجلسة ما يعني بغيتي تقولي لنا، اسمح لي أستاذ أشرف، أن سي سعيد الناصري كيبان لي هذا الشيء كلشي اللي تقال ما هو إلا مجرد خيال ديال واحد السيد اللي كان ناعس وحلم وتخيل، وبالتالي بان لي هذا الشيء كلشي خيال، هو غادي يعطينا الحقيقة والواقع اللي كيعرفها بطبيعة الحال. هو السيد أو هذا السيد الحاج أحمد بن إبراهيم، نعم، بداية الملف ديالو كان نهائيا، يعني استنفذ جميع أوجه وطرق الطعن. نعم، تنقولوا وكتعرفوا كنقولوا الأحكام هي عنوان للحقيقة. ناس أدينت من أجل المخدرات، نعم، نعس واحد النهار فاق قال لك سكا هذاك الإدانة اللي كانت هادشي كامل ما مبني شيء، إذن هذا كيضرب المصداقية ديال الأحكام القضائية تماما، وهذا غير ممكن وغير معقول وغير مقبول، خاصة وغير منطقي أنه لا يقدم إلا الأقاويل، وراه ما يمكنش نبنيو سلب الحرية على مجرد القيل والقال. يعني ما يمكنش أننا نعتقلوا أشخاص لربما 24 شخص لمدة سنتين على القيل والقال، وخصوصا أن هذا السيد فعلا سافر بنا في الخيال. واحد الإنسان كيقول بأنه كان كيبيع المخدرات بالمقايضة، كل 5 أطنان ديال المخدرات مقابل طن من الذهب. واش حنا عندنا الأطنان كلها المطنطنة ديال الذهب السي أشرف الجوي؟ شوف، هو إلا باغي نتعقلوا في إطار الملتمسات الأولية اللي كانت توجهت للمحكمة هو استدعاء أو الأمر بإحضار هذا الحاج أحمد بن إبراهيم تماما، كانت من بين، لأنه بالمواجهات ممكن أنك توصل للحقيقة، ممكن توزن هذاك الكلام واش منطقي واش صادق واش. نعم، ولا شفتي حتى اليوم جلسة ديال السي مير بن القاسم ظل يشدد حينما يواجه باسم من الأسماء تيقول لك واجهوني به، أكيد، وغير يقول لك يعرفني، ويخاطب المحكمة تيقول له يدكم طويلة عليا، خاصة أنه خلال مرحلة التحقيق ما كانتش هذه المواجهة. نعم، خاصة أن المحكمة كان خصها تكون، ما غاديش نقولوا كان خصها تكون، ربما السيد قاضي التحقيق كان له نظر آخر، ولكن يستحسن أنها لو تعملت، ويستحسن كذلك لو أنها دار أمام المحكمة نهارا جهارا يكاد الناس يقولوا الحق، مرحبا بهم. نعم، غادي يخاف اللي كيشهد بالزور تماما. وكنعاود نأكد أن هذا الملف كانوا فيه شهود. نعم، شكرا لك. أستاذ، بطبيعة الحال مازال ما سخيناش بك، لأننا الهدف ديالنا هو تنوير الرأي العام المغربي. المواطن المغربي كيبغي يعرف شنو وقع في الجلسة بالضبط جملة وتفصيلا. السي المير بن القاسم نفى المنسوب إليه جملة وتفصيلا، ونفى أنه كان في معاملة تجارية مع المالي، فقط أنها كانت كتربطو بيه ديك العلاقة ديال جيت كل كسكسو هكا سيرو تبرك انت ولا لطيفة رأفت اللي كتعجبنا كفنانة مغربية. قال لهم 6 شهور برك فيها شوية غبر ما بقاش كيجاوبني التليفون، نزلت ناخذ سويرتاتي بدلت القفل. هذا الشيء اللي قال. الفيلا هي في ملك السي المير بن القاسم، فهو يتصرف فيها تصرف المالكي في ملكه. نعم، بغير يجيبها هو كاع، ماشي بدل لها غير القفوله، ما كاينش شي حاجه كتلزمو يبقى عاطيها تماما. وحاول ثاني هاد الترهات والاقاويل الخاويه، حكا شريت فيلا بواحد الورقه سينيتها وبقات في واحد الكفر وبزاف، وانت شريتي غير برطمه ب 70 مليون وجبتي للنوتير
النوطيره ديالك باش هذا اكثر من هذا شريتي هذيك 8 مليون جبتي النوطير وثقاتو ملي البوليس بداو كيبحثوا معاك قلتي ماشي التوقيع ديالي ودارت الخبره عن طريق المختبر العلمي بانتداب من طرف الفرقه الوطنيه للشرطه القضائيه واكدت ان التوقيع ديال المالي ديال واحد السيد خبير كذب خبير تزوير خبير اقاويل. نعم. وربما غدا ولا بعد يسالي هذا الملف وغادي ينعس وغيفيق ويتفكر يقول لنا راه فلان الفلاني وعلان العلاني نسيت ما قلتهمش. نعم. ونبقاو حنا تابعين للمالي مع العلم ان هضرته مقابل هضرتهم بالوثائق، هضرته اللي هي هضره مقابل هضرتهم هما اللي عندهم الوثائق التي تفند جميع الاقوال وجميع التصريحات اللي تقالت واللي كانت هي سبب الاعتقال ديال العديد من الاشخاص تنقولوا من بينهم ضباط شرطه قضائيه، من بينهم رئيس الوداد السابق، من بينهم رئيس الجهه الشرقيه. تنقولوا الا كان اللي كيتكلم مسطي اللي تيسمع خصو يكون بعقله. بغيت نقول لك هذه الجمله وخليك تكتب بالمنطق البسيط راه يبقى مجرد كلام. تقدر تكون هناك صدف في شي حاجه ولكن كلام كلام كلام. هذه ما غنته مجد الرومي كلمات ليست كالكلمات وفعلا ليست كالكلمات تماما لانها غير مطابقه للحقيقه، لان كلمات فعلا ادخلت العديد من الاشخاص للسجن. اذا شكرا لك الاستاذ اشرف. يوم الجمعه المقبل ان شاء الله صباحا الجلسه بدايه الاستماع الى سعيد النصيري. شكرا لكم. شكرا. اذا مشاهدينا الكرام كيف ما اسبق لنا وصرحنا لا مع الاستاذ بشعيب القوط ولا مع الاستاذ اشرف الجدوي محامين ديال السي سعيد النصيري، اليوم سعيد النصيري قال واحد الكلمه تاريخيه انه بغى من المحكمه الموقره سعه الصدر والوقت الكافي باش انه يعطي معطيات خطيره ما تقالت لا عند الفرقه الوطنيه ولا عند السيد قاضي التحقيق، وهي اللي غادي تخرج المحكمه الموقره من الخيال الى الواقع. لا زالت تغطيتنا مستمره في انتظار ان الاستاذ المسكيني يسالي التصريح ديالو مع الزملاء، غادي ناخذوه ايضا باش انه يوضح لنا بعض النقاط. غنقول لكم الى اللقاء في بث اخر باذن الله.